اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده ان شاء الله هشرح معاكم بناء على طلباتكم طبعا. هنشرح مع بعض النهارده طريقه عمل ميداليه على شكل دبدوب. المكونات اللي هستخدمها طبعا ممكن تستخدمي خيط القطن او خيط النول الفرنساوي زي ما انا هستخدم النهارده، او تشكلي يعني تستخدمي الاتنين مع بعض. ممكن تستخدمي خيط الصوف، اي خيط متوفر عندك ممكن تنفذي بيه الميداليه. هنستخدم النهارده هستخدم لون البشره، وطبعا الالوان اللي تحدديها للدبدوب اللي انت حباه، اي لون طبعا، ابيض، اصفر، بينك، اي لون انت حباه للدبدوب ممكن تطبقي بيه. وهستخدم اللون الاصفر والبينك والابيض. هستخدم معاهم ابره رقم 2 ملم، وهنستخدم الفايبر للحشو، وهنستخدم ابره التنظيف او ابره التركيب اللي احنا بنركب بيها الاجزاء الخاصه بالدبدوب. هنبدا نقول بسم الله. اول حاجه نبدا نعملها هي طبعا هنبدا نعمل الراس بتاعه الدبدوب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدا نعمل دايره سحريه. هلف الخيط على صباعي بالشكل دوت بحرف الاكس، والف صباعي وهدخل تحت اللفه الاولى، اسحب اللفه الثانيه، هخرج الخيط من صباعي طبعا، ونكون محتفظين بطرفين الخيط يكونوا داخلين داخل الدايره السحريه بتاعتي بالشكل دوت. هرفع الخيط المتصل بالشله وارفع سلسله، اشغل سلسله ارتفاع غرزه الحشو. داخل الدايره السحريه بتاعتي هنشغل 6 غرز حشو. 1 2 3 4، وهمسك الخيط القصير هقفله شويه، اشده شويه عشان اقفل سنتر الدايره. 5 6. دلوقتي هشد الخيط خالص بقى، هقفل سنتر الدايره بتاعتي او مركز الدايره خالص زي ما احنا شايفين. وفي اول غرزه حشو انا اشتغلتها هدخل في حرف الفي بتاعها، وهقفل بغرزه منزلقه، وهاخد كمان معايا طرف الخيط القصير في ظهر حرف الفي عشان اخفي. في الراوند او السطر اللي جاي هبدا اعمل تزايد، هرتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو، وهعمل تزايد على ال6 غرز كلهم بحيث يكون معايا 12 غرزه حشو، يعني نشتغل فوق كل غرزه مرتين. دي اول غرزه 1 2، ودي التانية 3 4، ودي تالت واحدة 5 6 7 8. ده خلصنا من رابع واحدة. 9 10. كده ال5، وفضل لنا اخر واحدة هنشغل فيها 11 12. كده خلاص خلصنا الراوند بتاعنا. وعايزه اقول لكم معلومه ان دايما الغرز اللي انا ببدا بيها الدايره السحريه بتاعتي هي نفس العدد اللي بيزيد معايا في كل راوند. يعني انا بدات ب6 غرز حشو، لو حسبنا ان احنا اشتغلنا على كل الغرز الموجوده قدامنا، احنا كان معانا 6 واشتغلنا تزايد على كل الغرز، ضفنا للمجموع 6 كمان، بقى معانا 12. يعني العدد اللي زاد معايا هو نفس العدد اللي داخل الدايره السحريه. بعد كده في اول غرزه انا اشتغلتها هقفل بغرزه منزلقه. لسه طبعا راس الدبدوب بتاعي موصلتش للحجم اللي انا محتاجه تاني اعمل تزايد. هرتفع سلسله. في معلومه مهمه جدا عايزه اقول لكم عليها، طبعا نوع الخيط اللي بنشتغل بيه او سمك الخيط اللي بنشتغل بيه. يعني انا ممكن اشتغل بالخيط القطن دوت، بس لو انا اشتغلت بالخيط دوت محتاجه اشتغل بابره رقم 1.5 سنتي او 1 سنتي، ولو اشتغلت بالخيط الارفع منه محتاجه ان انا اشتغل بابره ارفع منها، يعني ممكن اشتغل بالواحد او باقل من الواحد كمان. فبالتالي لازم ناخد بالنا او نراعي حاجه زي كده، ان الخيط اللي احنا بنشتغل بيه السمك بتاعه بيفرق كتير مع الابره اللي احنا بنشتغل بيها. دلوقتي التزايد بتاعي هيكون في الغرزه رقم 2 في السطر ده، اول واحده بدون تزايد، ورقم 2 هشغل فيها مرتين 1 2، وهكذا السطر بتاعي كله هيكون غرزه بدون تزايد، والغرزه اللي بعدها هيكون فيها تزايد، يعني هشغل فوقيها مرتين.
وطبعا بفضل اكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة، هكمل وهرجع لكم. بكده خلاص خلصت الراوند بتاعي. ومعلومة بردك ملحوظة مهمة لازم نحددها دلوقتي ونقولها، ان احنا دايما لما بنكون بنعمل تزايد في اي سطر لازم ننتهي بغرزة فيها يعني 2 من الغرز. يعني انا طالما بعمل تزايد يعني لازم يكون فيها عدد زوجي من الغرز بالشكل دوت. لازم اختم اخر غرزة بعدد زوجي. لو ختمت معايا بعدد فردي يبقى العدد بتاعي انا اشتغلت غلط ودخلت في غرزة غير الغرزة، او العدد بتاعي غير صحيح، فهرجع راجع تاني العدد بتاعي واشوف اذا كنت فعلا عدد مظبوط ولا لا. اما زي ما احنا قلنا، احنا لازم لما بنكون بنعمل تزايد نختم بغرزة فيها غرزة متزوجة، يعني يكون فيها عدد زوجي من الغرز. دلوقتي نقفل في اول غرزة انا اشتغلتها بغرزة منزلقة. حابين طبعا نكبر لسه تاني راس الدبدوب، فهعمل تزايد تاني، هرتفع سلسلة. التزايد في السطر اللي فات كان في الغرزة رقم 2 وبقى معايا 18 غرزة حشو. في السطر اللي جاي هيكون في الغرزة رقم 3، المفروض يكون معايا 24 غرزة حشو، يعني بشغل غرزة بدون تزايد، واللي وراها كمان رقم 2 بدون تزايد. رقم 3 هي اللي هشغل فيها مرتين، يعني هعمل فيها تزايد واحد في نفس الفراغ، تاني هدخل وهعمل التزايد بتاعي يبقى 2. تاني نكرر، بشغل غرزة بدون تزايد والتانية كمان بدون تزايد. رقم 3 هي اللي هشغل فيها مرتين، يعني هي اللي فيها التزايد بتاعي في السطر دوت. وبكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة. وبكده خلاص خلصت الراوند بتاعي، بقى معايا 24 غرزة حشو. بقفل في اول غرزة اشتغلت بيها بغرزة منزلقة. لسه تاني محتاجة اكبر. طبعا لو انت حابة او انتوا حابين طبعا ان انت تخلي الدبدوب بتاعك بنفس الحجم دوت، الدايرة دي او الراس بنفس الحجم دوت، هتوقفي عن التزايد. لو حابة تزودي بتزودي زي ما هنعمل دلوقتي. وعامة احنا التزايد بتاعنا بنمشي بالظبط زي ما بنعمل تزايد في الدايرة. وفي حلقة انا عاملاها لكم مخصوص في بداية الحلقات اللي عملناها لكورس تعليم الكروشيه، كان فيها تزايد في الدايرة وطريقة التزايد في الدايرة. دلوقتي التزايد في الراوند اللي جاي او في السطر اللي جاي هيكون طبعا التزايد في السطر اللي فات كان في الغرزة رقم 3، يبقى التزايد السطر دوت هيكون في الغرزة رقم 4. ولو حابة ازود تاني بيكون في الغرزة رقم 5، والسطر اللي بعده في الغرزة رقم 6، وهكذا بفضل ازود طبعا في الاسطر وفي الغرز اللي انا بزود فيها لغاية ما اوصل مساحة القرص او الدايرة اللي انا محتاجاها. اتفقنا هنشغل التزايد في السطر دوت في الغرزة رقم 4، يعني اول واحدة بدون تزايد وتاني واحدة بدون تزايد وتلاتة بدون تزايد. في رقم 4 هي اللي هنشغل فيها تزايد، يعني هنشغل فيها مرتين، ادي 1 2، وهكذا بكرر الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد. رقم 4 هي اللي هنشغل فيها مرتين، يعني التزايد بتاعي في الراوند ده طول السطر دوت هيكون في الغرزة رقم 4. وبكمل على نفس الطريقة دي. وبكده يكون خلص الراوند بتاعي. وزي ما انتم شايفين احنا ختمنا بغرزة فيها 2 من الغرز، يعني فيها عدد زوجي من الغرز. كده يبقى العدد بتاعي مظبوط. وطبعا احنا بنعد بردك، ما بنمشيش طبعا ان احنا لو ختمنا بغرزة زوجية يبقى العدد معانا صحيح، لا لازم بردك نعد العدد بتاعنا ونشوفه مظبوط ولا لا. في السطر دوت المفروض ان انا معايا 30 غرزة حشو. هقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا ارتفعتها، وزي ما اتفقنا مع بعض الحجم اللي احنا حابينه بنوقف التزايد لغايه عنده. يعني انا دلوقتي كان ممكن السطر اللي فات اوقف التزايد واعمل راس الدبدوب بتاعي صغنطوطه، وممكن زي ما انتوا شفتوا نزود ونعمله بالحجم ده، وممكن نكبر ونعمله بحجم اكبر. الحجم طبعا يرجع لنا بعدد الغرز او عدد الاسطر اللي احنا نزود فيه. في السطر اللي جاي ده خلاص انا هوقف التزايد بتاعي وهبدا ارتفع سلسله، وهشغل الغرز بتاعتي كلها بدون تزايد، يعني هشغل فوق كل غرزه حشو غرزه حشو واحده بس. بالشكل دوت انا فوق كل غرزة بشتغل غرزة واحدة بس، وبكمل لغاية ما بوصل طبعا لنهاية السطر بتاعي. وفي نهاية السطر بتاعي بقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها وبرتفع سلسلة مرة كمان، وبكمل السطر اللي بعده بدون تزايد بردك. برتفع بالشكل دوت لغاية ما بوصل للارتفاع اللي انا عايزاه او محتاجاه لوش الدبدوب او وش الدمية اللي انا بشتغلها. انا دلوقتي هشتغل حوالي 5 سطور، هكمل ال5 سطور بدون تزايد زي ما اتفقنا وهرجع لكم. لو احتجت طبعا ان احنا نعمل اكتر هنعرف بعد كده لما ارجع لكم نشوف الارتفاع اللي احنا حابينه في وش الدبدوب وارجع لكم. بالشكل دوت خلاص انا خلصت ارتفاع ال5 سطور، وانا مش شايفه ان انا محتاجه اكتر من كده.
لكن زي ما اتفقنا طبعا الارتفاع اللي احنا حابينه في وش العروسة او الدب او الدمية اللي احنا بنشتغلها احنا بنحدده على قد ما احنا عايزين. انا دلوقتي اشتغلت بس 5 سطور. في المرحلة دي هقفل طبعا الراوند بتاعي او السطر بتاعي في اول غرزة اشتغلتها بغرزة منزلقة. في المرحلة اللي جاية المفروض ان انا ببدأ اضم طبعا الدايرة بتاعتي تاني، فهبدأ اعمل تناقص. اخر سطر عملنا فيه تزايد كان في الغرزة رقم 4، يعني التناقص بتاعي بردك هيكون في الغرزة رقم 4، يعني باخد 4 و5 مع بعض. 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص. كده عملنا 3 غرز من غير ما نعمل فيهم تناقص. رقم 4 ورقم 5 هنشغلهم في غرزة واحدة، يعني هنعمل فيهم اختصار. هاخد الضلع الامامي من اول غرزة والضلع الامامي من تاني غرزة. طبعا انا دلوقتي معايا الحلقه اللي على الابره اساسا، ومعايا الحلقتين اللي انا خدتهم بتوع الغرزتين اللي عملنا فيهم تناقص. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا 2. هلف الخيط واخرج من الحلقتين. دي طريقه التناقص السحري. اما لو حابين طبعا نعمل تناقص العادي، بيكون ان احنا بندخل في اول غرزه في حرف الفي نفسه، بسحب الخيط وبخرج، ما بكملش الغرزه بتاعتي، بدخل كمان الغرزه اللي بعدها وبسحب الخيط وبخرج في نفس حرف الفي. بيبقى معايا 3 حلقات بخرج منهم هما ال3 مره واحده. اي تناقص فيهم تحبوه ويكون سهل عليكم طبعا ممكن تطبقوا بيه. تاني نكرر، هنشتغل 3 غرز بدون تناقص. 1 2 3. رقم 4 ورقم 5 هنعمل فيهم تناقص ونشغلهم في غرزة واحدة. تاني نكرر التناقص السحري انا بشتغل بيه دلوقتي. هاخد الضلع الامامي من اول غرزة، يعني انا ما بدخلش في حرف الفي كله. احنا دلوقتي ده كله حرف الفي اهو قدامي. انا بسيب طبعا الضلع الخلفي اللي بعيد عن وشي وبشتغل في الضلع الامامي اللي بيكون قدام وشي. بدخل في الضلع الامامي بشده معايا بالشكل ده كده، وبدخل تاني في الضلع الامامي من الغرزة اللي بعدها، بخرج من حلقتين وتاني بخرج من حلقتين. وبكرر طبعا الموضوع دوت في الراوند بتاعي كله. 3 غرز بدون تناقص، والرابعة والخامسة بعمل فيها التناقص. هكمل وهرجع. كده انا خلاص خلصت السطر بتاعي، ما بقاش عندي غير اخر غرزتين وهي الغرزة الرابعة والخامسة، وهعمل فيهم تناقص. بس حبيت ان انا اقفلهم معاكم دلوقتي عشان نتأكد بردك ان زي ما احنا في السطر اللي بنعمل فيه تزايد لازم نختم بغرزة يكون فيها عدد زوجي، بردك في السطر اللي احنا بنعمل فيه تناقص لازم يكون فيه عندي عدد زوجي. باختصار في عدد زوجي، يعني باخد غرزتين مع بعض بالشكل دوت. ادي اول واحدة وتاني واحدة، وبنقفل الغرزتين مع بعض بالشكل دوت. رجعنا تاني، يكون العدد اللي معانا 24 غرزة حشو. هنقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها. طبعا الدايرة بتاعتنا لسه متقفلتش، احنا محتاجين نقفل الدايرة بتاعتنا، فبالتالي هنعمل تناقص تاني. التناقص في السطر اللي جاي هيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشغل 2 من غير تناقص، وفي الغرزة رقم 3 و4 بشغلهم مع بعض. 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 و4 هشغلهم مع بعض. وزي ما اتفقنا بنستخدم نوع التناقص اللي احنا حابينه، سواء التناقص العادي او التناقص السحري. هكرر معاكم دلوقتي نعمل مع بعض التناقص العادي. بدخل في حرف الفي، بلف الابره على الخيط الخيط على الابره سوري، بخرج بالحلقه بتاعتي. انا لو بكمل غرزه حشو عاديه هشد الخيط واخرج من حلقتي، لكن انا دلوقتي بعمل تناقص، فبالتالي هدخل كمان في الغرزه اللي بعدها في حرف الفي، هلف الخيط على الابره وبخرج بالشكل ده. بيكون معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من 3 حلقات. ده التناقص العادي. دلوقتي هرجع تاني هعمل التناقص السحري. التناقص العادي سهل صحيح، بس التناقص السحري بيكون فعلا مش باين في ان احنا بنقلل عدد الغرز، ما بيكونش فيه اي بروز وبيكون شكله حلو. في التناقص السحري بدخل في الضلع الامامي من الغرزه. اتفقنا مش هخش في حرف في كله ده، لا، هسيب حرف الفي وهدخل في الضلع الامامي بس من اول غرزه، وهدخل كمان في الضلع الامامي من تاني غرزه، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يتبقى معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم، وبكمل الراوند بتاعي بشكل طبيعي ان انا بشتغل غرزتين بدون تناقص. ادي 1 2 وغرزتين اللي بعديهم بشغل فيهم التناقص زي ما شفنا، وبكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقه لغايه ما بوصل طبعا لنهايه الراوند. هقفل بمنزلقه وهرجع له. كده خلاص خلصت الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين، وبقى معايا 18 غرزه حشو. لسه طبعا الدايره بتاعتي ما قفلتش، وطبعا قبل ما نقفل الدايره المفروض ان احنا بنحشي بالفايبر، بس لسه انا شايفه ان الدايره ممكن واسعه معايا وممكن اشتغل كمان سطر تناقص.
التناقص في السطر في الراوند اللي فات كان في الغرزة رقم 3، التناقص في الغرزة دي في السطر ده هيكون في الغرزة رقم 2. يعني بشغل اول واحدة بدون تناقص، وفي الغرزة رقم 2 و3 بشغلهم مع بعض. يعني بيبدأ التناقص بتاعي من الغرزة رقم 2 وبناخد 3 معاها وبنختصرهم في غرزة واحدة مع بعض. تاني نكرر، بشتغل غرزة بدون تناقص والغرزتين اللي بعدها بعمل فيهم تناقص، وبكمل بنفس الطريقة دي لغاية ما بوصل لنهاية السطر بالشكل ده. زي ما احنا شايفين خلاص خلصت الراوند بتاعي. زي ما احنا شايفين احنا في المرحلة دي انا طبعا لو عملت تناقص تاني هيبقى معايا 6 غرز حشو، مش هعرف طبعا ان انا احشي الفايبر بتاعي. في المرحلة دي هبدأ احشي الفايبر بتاعي، وزي ما اتفقنا يا جماعة قبل كده، عندنا فايبر، عندنا قطن، عندنا بقايا خيوط، احنا ممكن نستغل كل حاجة عندنا، ما نهدرش في اي خامات عندنا. طبعا في ناس هتقولي لا اللي انت بتعمليه ده مش صح او مش حاجة كويسة او كده. لا يا جماعة، مفيش حاجة، احنا ما بنعملش حاجة مش وحش مش حلوة يعني، ولا حاجة مش نظيفة. بالعكس، هي الخيوط بتاعتنا هي المتواجدة اللي بنشتغل بيها، والقطن الموجود عندنا او الفايبر الموجود عندنا من اشغال تانية كنا بنعملها. فما فيش مشكلة ان احنا نستغل الخامات، حرام نرمي كل الخامات اللي بتبقى موجودة عندنا، كلها نعمة ربنا. مش معنى ان هي خامات او حاجات مثلا مش حي ان هي مش نعمة، لا طبعا يا جماعة، كل حاجة ربنا اداها لنا دي نعمة لازم نحافظ عليها. بحشي طبعا لغاية ما احس ان هي اخدت كفايتها من الحشو، لكن طبعا ما بحشيش كتير بكمية مش كويسة عشان ما تبقاش ناشفة معايا ومش حلوة. بالشكل ده زي ما احنا شايفين خلاص حشينا الراس بتاعتنا اهي. في المرحلة اللي جاية هبدأ اعمل تناقص تاني في كل الغرز. احنا اخر تناقص كان عندنا في الغرزة رقم 2، لكن المرحلة دي انا عايزة اوصل تاني لغاية ما اوصل لغاية 6 غرز حشو. يعني المفروض اعمل تناقص في كل الغرز. معايا دلوقتي 12 غرزة حشو، يعني هاخد طبعا مش هعمل اي حاجة بدون تناقص. خلاص هبدأ اعمل تناقص في كل الغرز. هاخد كل غرزتين في غرزة واحدة، دول على الامامي من كل غرزتين، وبنقفل الغرزة مع بعضها كده. واحد، والاتنين اللي بعدها نشغلهم في غرزة واحدة كده. اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، آخر غرزتين موجودين معايا، ستة. كده نكون خلاص قفلنا طبعا الراوند بتاعنا. ودي مش غرزة، دي المكان اللي أنا بقفل فيه بغرزة المنزلقة، في بيديني الشكل دوت. الفراغ ده أنا بشتغلش طبعا في الفراغ ده، بقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. في المرحلة اللي جاية هبدأ ارتفع سلسلة وهبدأ اعمل تزايد تاني. يعني انا دلوقتي قفلت خالص الدايرة بتاعتي، لا هبدأ اعمل تزايد تاني في كل الغرز. اول غرزة هنشتغلها مرتين، واللي بعدها كمان، والسطر بتاعي كله بشغل فيه تزايد بحيث ارجع تاني يكون معايا 12 غرزة حشو علشان ابدأ اعمل الجسم بتاع الدبدوب. ودي اخر غرزة معايا. فاحنا كده السطر دوت عملنا تزايد في كل الغرز الموجودة عندي. هقفل بمنزلقة طبعا في اول غرزة انا اشتغلتها، وبعد الشغل بتاعي بشوف المكان اللي انا بدأته فين اهو، وبقفل بمنزلقة. هشوف تاني اذا كنت محتاجة طبعا تزايد، يبقى لسه مش ما وصلش الحجم معانا للحجم اللي احنا عاوزينه، هنبدأ نعمل تزايد تاني. ارتفع سلسلة. في المرحلة دي التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل غرزة بدون تزايد واللي بعدها بعمل فيها تزايد زي بالظبط ما عملنا الدايرة بتاعتنا في بداية الراس.
هكمل طبعا التزايد في الغرزة رقم 2 في كل راوند، وبعد كده هرجع كده. خلاص انا وصلت لنهاية الراوند، مفضلش عندي غير اخر غرزة اللي بعمل فيها تزايد، يعني هشغل فيها مرة وكمان مرة. في المرحلة دي انا عايزة ادخل لون جديد. طالما هدخل لون جديد على غرزة الحشو، طبعا احنا بنتكلم دلوقتي في غرزة الحشو، فبالتالي انا هقول لكم ازاي ندخل لون جديد على غرزة الحشو. قبل ما بنهي السطر بتاعي، انا لو هختم بنفس اللون دوت، قصدي لو هكمل السطر اللي جاي بنفس اللون دوت، فهختم الغرزة بتاعتي، هخرج كده بنفس اللون من الحلقتين الموجودين عندي على الابره. لكن انا مش عايزة اكمل السطر اللي جاي بنفس اللون، فبالتالي عايزة اضيف لون جديد. فانا دلوقتي معايا دخلت وعملت الغرزة بتاعتي بشكل طبيعي، اشتغلت لغاية نصها وبقى معايا على الابره حلقتين بالشكل دوت اهي. هبدأ اضيف اللون الجديد اللي انا هستخدمه. وزي ما اتفقنا، احنا طالما بنعمل العاب او بنعمل حاجات صغيرة، فاحنا بنستخدم بقايا الخيوط الموجودة عندنا. همسك الخيط الجديد او اللون الجديد، هلف على ايدي بالشكل دوت حلقة على الهواء، وببقى ماسكة طبعا بطرف ايدي الخيط اللي تحت بالشكل ده اهو، بايدي بصباع اللي تحت ده بمسك طرف الخيط التاني، وبسحب الخيط الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابر. بعمل طبعا مساحة كويسة من الخيط. في المرحلة دي طبعا بربط طرفين الخيط، انا خلاص مش محتاجة اللون البيج، بقصه وبربط طرفين الخيط الموجودين عندي كويس جدا، علشان اضمن ان الخيط بتاعي ما يفلتش وما يبص مني شكل الدبدوب، يكون ثابت بشكل اكتر. بعد ما ربطت طرفين الخيط بتوعي بالشكل دوت، انا خلاص كده في نهاية السطر، مش هرتفع السلسلة واكمل، لا انا كده خلاص في نهاية السطر. فبالتالي هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها في السطر اللي انا كنت فيه بالشكل ده. في المرحلة دي هبدأ دلوقتي ارتفع. يعني انا لما بكون في نص الشغل او في نهاية الشغل في كل سطر بشتغله، ما برتفعش السلسلة بتاعة ارتفاع غرزة الحشو، وبكمل زي ما وريتكم دلوقتي. لكن انا دلوقتي في بداية الشغل، لو انا في بداية الشغل وضفت لون جديد، طبعا هرتفع السلسلة بتاعتي زي ما ارتفعنا، وهبدأ اشتغل السطر بتاعي بشكل طبيعي. انا السطر اللي جاي دوت مش عايزة اشتغل فيه تزايد، لان انا لو عملت تزايد شكل جسم الدبدوب هياخد معايا شكل الكورة، وانا مش محتاجة اعمل شكل الكورة، انا عايزة ادي شكل طولي شوية لجسم الدبدوب، فبالتالي مش عايزة السطر دوت اعمل تزايد. فهشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بالشكل دوت. بكمل السطر بتاعي كله بدون تزايد، وزي ما انتم شايفين انا باخد كمان طرفين الخيط بتوعي اللي انا ربطتهم في ظهر حرف الفي اللي انا بدخل فيه، يعني بدخل في حرف الفي، وبحط كمان على الابرة طرفين الخيط اللي انا مش بشتغل بيهم، وبعمل غرزة الحشو بتاعتي. هكمل طبعا السطر بتاعي بدون تزايد وهرجع له. بكده خلص الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. في المرحلة اللي جاية انا هبدأ اضيف لون جديد، ولو طبعا هتكملوا الدبدوب بتاعكم بلون واحد فخلاص، هي مش هيبقى فيه اي مشكلة، انا بس حبيت اوريكم لو هنضيف الوان جديدة. انا دلوقتي لسه ما شغلتش اخر غرزة، انا خلاص في اخر غرزة في السطر، واتفقنا طالما هضيف لون جديد في السطر اللي بعده، يبقى في اخر غرزة انا بشغلها بشغل نصها زي ما احنا شايفين بالشكل دوت، واسيب الحلقتين بتوعي على الابرة، واجيب الخيط الجديد اللي انا هشتغل بيه، بلفه بالشكل ده على ايدي اهو بدون اي مشاكل اهو، مفيش حاجة خالص، وبدخل في الحلقة دي بسحبها من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، بشد طبعا الخيط الاحمر اللي موجود معايا ده وكمان البينك. خلاص دلوقتي انا مش هشتغل باللون الاحمر، هسيبه، او ممكن انا لو طبعا هسحبه في الغرزة اللي بعدها هسيبه، لكن انا لو مش هشتغل بيه تاني خلاص فبقص الخيط وبربط الطرفين في بعضهم زي ما عملنا في الراوند اللي فات، الخيط البينك في الخيط الاحمر او البطيخي، بربطهم ربطتين او 3 ربطات طبعا اللي احنا نتأكد ان هو مش هيفلت معانا تاني. وبجيب طبعا طرفين الخيط في ظهر حرف الفي لكل الغرز بتاعتي. مش هرتفع دلوقتي بسلسلة ارتفاع غرزة الحشو، لا هروح لاول غرزة انا اشتغلتها، هدخل في حرف الفي بتاعها واحط كمان معايا طرفين الخيط على الابرة، واقفل بغرزة منزلقة، وهبدأ الراوند الجديد بتاعي. هرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل طبعا الراوند بتاعي. في الراوند اللي جاي ده كمان انا مش هعمل تزايد، يعني هشغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها، وزي ما اتفقنا بيكون طرفين الخيط موجودين معايا في ظهر حرف الفي، يعني انا دخلت حرف الفي اهو
وكمان طرفين الخيط فوق الابرة معايا على السطر بتاعي. بكمل طبعا الراوند بتاعي بنفس الطريقة بدون تزايد، وهكمل وهرجع له. خلص السطر بتاعي، وفي اخر غرزة طبعا هضيف لون جديد، وهو لون طبعا التيشيرت بتاع الدبدوب بنفس الطريقة. خلاص بقى هقص الخيط البينك وهربط الطرفين في بعض. ولو حابين تراجعوا الحلقة الخاصة طبعا بإدخال خيط جديد أو لون جديد على الشغل في كل الغرز الخاصة بالكروشيه، سواء في غرزة الحشو أو في غرزة العمود بلفة أو بلفتين أو ب3 لفات، هنشوف طبعا ازاي ندخل الخيط في أول الشغل وفي نهاية الشغل وفي نص الشغل. راجعوا الحلقة دي هتلاقوها في الدروس بتاعة تعليم الكروشيه اللي هي في بداية الحلقات. هنقفل طبعا بمنزلقة في أول غرزة احنا اشتغلناها بالشكل ده. في السطر اللي جاي انا عايزه ابدا ازود حجم الجسم شويه، يعني هبدا اعمل تزايد في السطر اللي فات. اخر سطر طبعا اشتغلناه فيه تزايد كان في الغرزه رقم 2، هرتفع بس سلسله ارتفاع غرزه الحشو. يبقى التزايد في السطر بتاعي دوت هيكون في الغرزه رقم 3، يعني بشغل اول واحده بدون تزايد، وتاني غرزه بدون تزايد. رقم 3 هي اللي بشغل فيها التزايد بتاعي، يعني بشغل فيها مرتين. ادي 1 2، وزي ما انتم شايفين خلاص اختفى معايا الخيط من جوه ومن بره. والخيوط المربوطة عامة بتبقى من جوه زي ما احنا شايفين اهو، فبالتالي احنا ما تبانش معانا الخيوط اذا كانت مربوطة ولا لا لما بنيجي نعمل ميداليات. فبالتالي عشان كده قلت لكم احنا ممكن نستغل الخيوط اللي هي تكون قصيرة معانا او صغيرة في اشغال الميداليات. وبكمل الراوند او السطر بتاعي بنفس الطريقة، اول غرزة بدون تزايد وتاني غرزة بدون تزايد. رقم 3 بشغل فيها مرتين، يعني هي اللي فيها التزايد بتاعي. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة وهرجع له. كده خلاص خلصت الراوند بتاعي. هقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعتها في السطر، والسطر اللي جاي هعمل فيه تاني تزايد. التزايد في السطر اللي فات كان في الغرزة رقم 3، يعني تزايد في الغرزة رقم 4 في السطر اللي احنا هنشغله دوت ان شاء الله. نبدأ نرتفع سلسلة، اول غرزة بدون تزايد، وتاني غرزة بدون تزايد، وكمان التالتة بدون تزايد. رقم 4 هي اللي هنشغل فيها مرتين. وبكمل طبعا السطر بتاعي بنفس الطريقة، غرزة بدون تزايد، ورقم 2 كمان بدون تزايد، و3 بدون تزايد. 4 هي اللي بشغل فيها تزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين في نفس الفراغ بشغل مرتين. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم. وبكده اكون خلصت الراوند بتاعي. وفي الراوند ده خلاص انا هوقف التزايد بتاعي، انا مش محتاجة اعمل جسم الدبدوب اكبر او يعني اتخن من كده. لو حابين تزودوا طبعا التخن او السمك بتاعه هنزود في عدد التزايد بتاعنا، لكن انا خلاص هكتفي بالعدد ده من التزايد او التخن بتاع الدبدوب بتاعي بالشكل دوت. وهبدأ في المرحلة اللي جاية ارتفع 5 سطور بدون تزايد، يعني برتفع سلسلة بعد ما قفلت طبعا بمنزلقة، وبشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بدون اي تزايد بالشكل دوت لغاية ما اخلص ال5 سطور اللي احنا اتفقنا عليهم. ولو حابين تزودوا ارتفاع طول جسم الدبدوب بنزود عدد السطور اللي اتفقنا عليهم، لكن انا هكتفي بان انا اعمل بس 5 سطور بدون تزايد بنفس الطريقة دي. ولما بوصل طبعا لنهاية الراوند بقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها، وبرتفع سلسلة وبكمل الراوند اللي بعده، وهكذا لغاية ما اخلص ال5 سطور. هكمل وهرجع لكم. كده يكون خلاص خلصنا ال5 سطور بتوعنا. في المرحلة دي انا هحشي، بس قبل ما احشي طبعا هقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة طبعا ارتفعناها من السطر، وهبدأ احشي الفايبر بتاعي في جسم الدبدوب قبل ما نبدأ نعمل رجلين. بالشكل دوت
في المرحلة دي انا مش هشتغل من المكان اللي انا واقفة فيه، فخلاص انا هوصل خيط هنا، اسيب مسافة كافية بس من الخيط بالشكل ده، وبقفلها بالطريقة دي، وبدخل طبعا الخيط بتاعي جوه. في المرحلة دي طبعا احنا بنشوف وش الشغل. هاجي هقسم الشغل بتاعي بالشكل دوت نصين، وفي النص بالظبط طبعا هبدأ اشغل الرجلين بتاعتي. انا بداية الغرز عندي ادي 1 2 3 4 5 6 7 8، ومن الناحية التانية بردك نعد 1 2 3 4 5 6 7 8. بدخل في الغرزة رقم 8 بردك من الاتجاه التاني بالشكل ده. انا بعد عشان انا عايزة رجلين يكونوا حجم واحد، مش عايزة رجل تكون اكبر من رجل، بحيث ان انا لما اجي اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، المفروض ان هي معايا 15 غرزة في كل رجل. نعد الناحية دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، وال15 زي ما احنا شايفين اهي في النص اللي احنا قفلنا فيه. بجيب الخيط الجديد بتاعي بلفه بالشكل دوت، وبدخل في الحلقة دي وبقفلها عقدة زي ما اكون ببدأ شغلي من اول خالص كأني ببدأ سلاسل، وبدخل بالحلقة دي او العقدة بتاعتي دي من نص الشغل زي ما احنا شايفين اهو في وسط الحلقتين، وبشد الخيط بتاعي خالص وبرتفع سلسلة اللي هي ارتفاع غرزة الحشو. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هبدأ اشتغل في الرجلين. هسيب طبعا الغرزة اللي انا واقفة فيها وهروح للغرزة اللي بعدها على طول في حرف الفي، وباخد طبعا معايا طرف الخيط فوق الابرة، وببدأ اشغل الغرز بتاعتي في كل رجل. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة. طبعا انا ارتفعتها وانا هكتفي طبعا من 14 لان احنا الغرزة ال15 احنا قفلنا فيها في النص بالنسبة لرجلي زي ما احنا شايفين كده. انا ببدأ اعمل رجل من الرجلين هنا، ورجل التانية بنفس الطريقة بردك. هاجي هنا طبعا هكمل الرجل دي لغاية ما اوصل للارتفاع اللي انا محتاجاه. هرتفع كمان 5 سطور من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، طبعا برتفع سلسلة وبكمل ال14 غرزة حشو بتوعي. هكمل 5 سطور على السطور اللي معايا دي وهرجع. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت انا خلاص في نهاية السطر الخامس. انا اشتغلت سطر معاكم لما قفلنا الجزء دوت، واشتغلت بعد كده 4 سطور. في المرحلة اللي جاية هبدأ اضيف لون جديد. فانا دلوقتي في اخر غرزة في السطر بتاعي، اشتغلت نص غرزة الحشو وهبدأ اضيف اللون اللي انا هضيفه. زي ما شفنا طبعا طريقة اضافة لون جديد في الاسطر اللي فوق او في الشغل فوق. بفصل خلاص اللون الاصفر وبربط طرفين الخيط في بعض كويس جدا. ولو حابين الدبدوب كله يكون بلون واحد هتشتغلوه بلون واحد بدون اضافة اي لون جديد. فانا حبيت نضيف له الوان جديدة بحيث نشوف ازاي هنقدر نضيف لون جديد على غرزة الحشو واحنا بنشتغل في اي لعبة او ميدالية او دمية او عروسة احنا بنعملها. وبنقفل طبعا في غرزة
بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلناها في السطر، وبكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة بدون تزايد على 14 غرزة حشو. ولما بوصل لنهاية الراوند طبعا هضيف اللون التاني، وبعد كده هبدأ اضيف اللون البيج علشان نعمل الرجل بتاعة الدبدوب. هكمل السطر دوت وهضيف لون جديد وهكمل السطر اللي بعده، وهرجع لكم لما نضيف اللون البيج. رجعت لكم تاني، وبكده خلاص اكون خلصت الراوند باللون البينك والسطر كمان اللي باللون الاحمر او البطيخي، وكمان ضفت اللون البيج بتاعي. قبل ما ابدا اعمل تناقص، لاني في المرحله اللي جايه المفروض ان انا هعمل تناقص. خلاص كده احنا شايفين ان الفتحه بتاعتنا يا دوب ان احنا نحشي الرجلين، ما ينفعش نقفل طبعا ونحشي بعد كده. بحشي طبعا الرجلين بتاعتي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. نديها كفايتها بس ما نحشيش قوي عشان الشغل بتاعنا ميبقاش شكله مش حلو. بالشكل دوت اهو. وهبدأ في المرحلة اللي جاية اعمل تناقص. انا دلوقتي معايا 14 غرزة حشو، عايزة اوصل ل6 غرز حشو زي ما بدأنا الدايرة بتاعتنا في البداية. دلوقتي هرتفع سلسلة، انا مكنتش لسه ارتفعت السلسلة بتاعتي. ارتفع غرزة الحشو. انا عايزة دلوقتي اعمل التناقص بتاعي في 14 غرزة حشو. ازاي هنمشي الرقم دوت عشان نوصل ل6 غرز حشو؟ نعمل السطر اللي بعده 12 واللي بعده 6. انا في السطر دوت في الراوند اللي انا فيه دوت هعمل تناقص في اول غرزتين بالشكل دوت. ادي غرزة، وبعد كده هشتغل الغرزة اللي بعديها بشكل طبيعي بدون تناقص. 2 3 4 5. وفي رقم 6 ورقم 7 هعمل تناقص تاني. ادي 1 2، واعمل تناقص في الغرزتين. كده بقى معايا كام غرزة؟ نعد مع بعضينا. عملنا تناقص. ادي 1 2 3 4 5 6، وهنكمل 7 8 9 10 11 12. يبقى كده في الراوند بتاعنا دوت وصلنا ل 12 غرزة حشو. عملنا تناقص في اول غرزتين، وعملنا تناقص في الغرزة رقم 6 ورقم 7 في النص بالظبط. هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها، ونشوف طبعا اذا كنا محتاجين نحط فايبر تاني ولا لا. حتة زنطوطة خالص بس نقفل بيها الجزئية دي. وفي السطر دوت هعمل تناقص في كل الغرز علشان اوصل تاني اقفل الدايرة بتاعتي ب6 غرز حشو. ادي 1 2 3 4 5 6. وبكده نكون خلصنا الغرز بتاعتنا. هقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا ارتفعتها بالشكل ده، وهقص الخيط بتاعي واسيب مسافة طبعا من الخيط. زي ما احنا شايفين. ولو حابين طبعا نزود حجم الرجل اكتر من كده زودوها، مفيش مشكلة. بس هي نفس الفكرة دي. احنا طبعا الرجلين لو حابين نزودها هنزود في عدد السطور اللي احنا بنشغلها قبل ما بنعمل التناقص بالشكل دوت. وكمان هعمل الرجل التانية بنفس الطريقة. هجيب الخيط بتاعي الاصفر
وهدخل في نفس المكان اللي انا دخلت فيه، شبكت الغرزتين مع بعض اهو. الغرزة طبعا اللي اتفقنا عليها اللي بتكون الغرزة رقم 15 من كل رجل، وهقفل عقدة وهدخل في الغرز بتاعتي بالشكل ده واشد الخيط وهرتفع سلسلة بالشكل ده، وببدأ اشتغل على الغرز بتاعتي طبعا، وباخد طرف الخيط اللي احنا سايبينه ده اهو، وابدأ من نفس في الغرزة اللي بعدها على طول ابدأ اشتغل 14 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8. وناخد بالنا الغرزة اللي فاتت دي هي المكان اللي انا كنت بقفل فيه، فعشان كده ما اشتغلتش فيه. 9 10. انا اللي بقفل فيه الجنب ده على فكرة عشان تاخدوا بالكم معايا انا اقصد ايه. 11 12 13 14. طبعا الغرزة اللي احنا شبكنا فيها انا ما بشتغلش فيها، اني انا بعمل كل رجل 14 غرزة حشو. بقفل طبعا بمنزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها زي ما احنا شايفين اهو، وبكمل الرجل بتاعتي بنفس الطريقة اللي عملت بيها الرجل دي، هكمل وهرجع لكم. وطبعا انتوا شفتوا ازاي ارتفعنا قد ايه، ارتفعنا 5 سطور، وبعد كده ضفنا اللون البينك، وبعد كده ضفنا اللون الاحمر، وبعد كده ضفت لون البيج وعملت تناقص فيه او في الغرزة الاولانية في اول سطر في لون البيج، والغرزة رقم 6 اللي هي في النص، وبعد كده السطر اللي بعده عملت تناقص فيه كل الغرز. هكمل الرجل التانية وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بكده اكون خلاص خلصت الرجل التانية بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها الرجل الاولى، وكمان عملت الايد وهعملها معاكم دلوقتي. هنبدأ بسم الله. نبدأ طبعا الايد بتاعتنا باللون البشرة، وزي ما اتفقنا لو حابين تعملوا الدب كله بلون واحد مفيش مشكلة، ده طبعا يرجع لكم انتوا. هنعمل دايرة سحرية وهعمل داخل الدايرة السحرية 5 غرزة حشو، وهرتفع سلسلة، وداخل الدايرة بتاعتي هعمل 5 غرزة حشو. بسم الله. 1 2 3 4 5. نقفل سنتر الدايرة بتاعتنا ونقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها في حرف الفي، وناخد معانا كمان طرف الخيط نخفيه تحت الشغل. هعمل تزايد في كل الغرز بحيث يكون معايا في الراوند اللي جاي 10 غرزة حشو، يعني هشغل فوق كل غرزة من ال5 مرتين. رجعت لكم تاني واسفة طبعا على ان الاضاءة اتفصلت مني. دلوقتي احنا كنا عملنا 5 غرزة حشو، وبعد كده قفلت بمنزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها في حرف الفي، وارتفعت سلسلة ارتفاع غرزة الحشو. هبدأ في الراوند اللي جاي اعمل تزايد في كل الغرز، يعني ال5 هشتغل فوق كل واحدة فيهم مرتين، يعني مفروض يكونوا 10. 1 2 ودي تاني واحدة 3 4 وتالت واحدة 5 6 ورابع واحدة 7 8 ودي اخر واحدة 9 10. بعد كده هنقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها، وبعد كده هرتفع سلسلة
وهشتغل سطر بدون تزايد على كل الغرز الموجودة عندي، 10 كده، 4 5 6 7 8 9 10. بس في 10 انا مش هكمل لاني هبدأ اضيف لون جديد. هنضيف اللون البينك، وزي ما اتفقت معاكم لو حابين لون الدبدوب كله يكون لون واحد مفيش مشكلة، حابين تكون يعني مثلا نعمل الجسم كله بلون مختلف والرجلين والايدين كلها على بعضها تكون بلون البشرة مفيش بردك مشكلة. بعد كده هجيب اللون الجديد وندخل نلف حلقة وندخل بيه، نخرج بيه من الحلقتين اللي على الابرة زي ما اتعودنا. هتخلص طبعا اقص اللون البيج. وفي معلومة كمان مهمة قوي، دايما الدباديب بتكون راسها اكبر من جسمها. انا في الدبدوب هنا حاولت اكون في تناسق شوية ما بين الجسم والراس. لو حابين ان احنا نشتغل الجسم بنفس العدد اللي احنا شرحناه مفيش مشكلة، وتزودوا عدد طبعا لو حابين حجم الراس اكبر شوية بتزودوا عدد التزايد، السطور اللي فيها تزايد في الجزئية بتاعة الراس. يعني مثلا احنا اخر تزايد كان في الغرزة تقريبا رقم 4، هنعمل تزايد، اسفة طبعا سوري، هنعمل تزايد طبعا، هنزود كمان سطر او سطرين في التزايد، وهنزود حجم الراس ونقفل بردك، نعمل تناقص ونقفل الراس في المنطقة دي ونكمل الجسم بالشكل اللي احنا عملناه بشكل طبيعي. ولو حابين تعملوها بنفس الحجم ده مفيش مشكلة، بس انا حبيت اقول لكم انتوا لو حابين تزودوا الحجم هنزود عدد سطور التزايد. هنقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا ارتفعناها في السطر اللي فات ده، وهرتفع سلسلة، وطبعا هشتغل بدون تزايد باللون البينك. وبعد كده لما اوصل لاخر غرزة مش هكملها للاخر، وهبدأ اضيف اللون الاحمر او البطيخي، وهرجع تاني اضيف اللون الاصفر في الراوند اللي بعد منه. زي ما احنا شايفين انا خلصت اللون البطيخي وبعد كده اللون البينك. انا كده وصلت البينك، المفروض اوصل البطيخي الاول، مفيش مشكلة. فهنخلص الراوند باللون الجديد اللي احنا عملناه، وفي نهاية الراوند دوت بردك هوصل للون الجديد وهشتغل بيه سطر بدون تزايد بنفس العدد الموجود معايا 10، وهرجع بعد كده في نهاية الراوند اضيف اللون الاصفر في اخر غرزة، واقفل بمنزلقة طبعا في اول غرزة، وارتفع سلسلة واكمل. هنكمل 3 سطور باللون الاصفر، وهبدأ اضيف اللون البينك تاني، وبعد كده هعمل تناقص لما اوصل للمكان اللي فيه اللون البينك. يعني هخلص السطر اللي احنا فيه دوت باللون البطيخي، وبعد كده السطر اللي بعده باللون البينك، وثلاث سطور باللون الاصفر بنفس العدد اللي معانا 10 غرز حشو. هكمل لغايه ما اخلص ال10 غرز حشو وهرجع له. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص انا خلصت. طبعا انا غيرت اللون تاني عشان يبقى الالوان معايا متناسقه ما يبقاش في حاجه ملخبطه. حطيت اللون البطيخي واشتغلت بيه ال10 غرز حشو، وبعد كده دخلت اللون البينك واشتغلت بيهم بردك السطر بنفس العدد، ودخلنا اللون الاصفر واشتغلنا 3 سطور بنفس العدد 10 غرزة حشو. في نهاية طبعا اخر السطر دوت انا دخلت لون البينك تاني، وهقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة موجودة عندي في الراوند ده. هرتفع سلسلة. المفروض ان انا عايزة ابدأ اعمل تناقص علشان الايد بتاعتي تاخد الشكل دوت زي ما احنا شايفين، تضم لفوق وتقفل. مش هعمل تناقص في كل الغرز علشان ما تضايقش مني مرة واحدة وتبقى مش مظبوطة. هعمل تناقص في اول غرزة وفي الغرزة اللي في النص رقم 5 طبعا. هندخل طبعا نعمل تناقص في اول غرزتين بالشكل ده، وكده بقى معايا غرزة، واشتغل اللي بعدها بدون تناقص 2، واللي بعدها بدون تناقص 3، واللي بعدها كمان بدون تناقص 4. رقم 5 و6 هعمل فيهم تناقص، هناخدهم مع بعض كده بقى معايا 5 غرز، واللي بعدها 6 7 8 مش هنكملها طبعا للاخر عشان هنضيف لون جديد.
بس قبل ما اضيف لون جديد خلينا هنا دلوقتي هنحشيها بالفايبر عشان خاطر ما تبقاش ضيقه معانا زياده عن اللزوم. وطبعا لو حاسين ان انتوا مش هتعرفوا تحشوا في السطر دوت ممكن تحشوا في السطر اللي فات الايد بتاعتكم. بالشكل دوت خلاص هنبدأ نشغل تاني. هشغل الغرزة اللي انا خرجت منها وهضيف اللون الاخير اللي هو احنا بنشتغل بيه. وبنربط طبعا الخيط زي ما احنا تعودنا. ونقفل بمنزلقة في اول غرزة احنا عملناها في السطر اللي فات ده، وبرتفع سلسلة تاني. هعمل تناقص تاني، هعمل زي ما عملت في الراوند اللي فات، هاخد اول غرزتين كده، 1 2 3 وهاخد 4 و5 مع بعض، وبعد كده 5 6 وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها. وبكده خلاص تكون زي ما احنا شايفين الايد بتاعتنا اتقفلت. هسيب طبعا مسافة من الخيط علشان نخيط بيها الايدين، وهسحب الخيط بتاعي من الابرة بالشكل دوت. نجيب بس دبوس نرجع كل حاجة مكانها. انا عايزة احط الايد بتاعتي في المكان اللي هنشبكها بيه بالشكل ده، شكل الايد بتاعتنا. مش هثبت دلوقتي قبل ما نخلص بقية الاجزاء بتاعتنا. في المرحلة اللي جاية طبعا انا عملت ودن من الودان، وهنعمل التانية مع بعض دلوقتي زي ما احنا شايفين اهو. وبرضك بنثبت الودان بتاعتنا في المكان اللي احنا حابينه. الودان بنعملها طبعا بلون البشرة. وطبعا قبل ما اعمل معاكم الودان انا اشتغلت الجزئية اللي بنحطها في البق بتاع الدبدوب بتاعنا اللي هنشغل عليها النوز او المناخير بتاعته بالشكل ده. اشتغلتها بالخيط القطن زي ما احنا شايفين، وابرة رقم 1 مليمتر. اشتغلت 5 غرز حشو، وبعد كده عملت تزايد في السطر اللي بعده في كل الغرز بقوا 10. عملت تزايد في السطر اللي بعده في الغرزة رقم 2 بقى معايا 15 غرزة حشو. وطبعا هوقف على كده وهشد الخيط بتاعي بالشكل دوت، وهبدأ طبعا اخفيه داخل الغرز بتاعتي، وبعد كده هنبقى نثبته في المكان اللي هو المفروض بيكون فيه البق بتاعه. وهنجيب خرز اسود او اي زرار عندنا ونحطه في مكان العيون بالشكل دوت. المكان اللي هنثبت فيه هو اللي بحط فيه الدبابيس بتاعتي. شوف طبعا المكان المناسب فين بالشكل دوت.
زي ما احنا شايفين. هنبدأ دلوقتي نعمل الودان مع بعض. هنعمل دايرة سحرية. بسم الله الرحمن الرحيم. هقفل طبعا بسلسلة عشان اشتغل الدايرة بتاعتي، وهي ارتفاع غرزة الحشو. هنشتغل داخل الدايرة السحرية بتاعتنا 5 غرزة حشو. 1 2. ولو حابين تزودوا حجم الودان شوية هنشتغل في البداية ب6 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. بس انا بدأت الودن بتاعتي ب5 غرزة حشو، لكن انا زي ما قلت لكم لو حابين تزودوا زودوا في عدد غرز البداية. هنقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها، وهرتفع سلسلة وهعمل تزايد في كل الغرز الموجودة عندي، بحيث بدل ما معايا 5 غرزة حشو يبقى معايا 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ونقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها، ونشوف اول غرزة بتاعتنا فين. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هشتغل السطرين اللي جايين بدون تزايد، يعني هشتغل على كل ارتفع طبعا سلسلة بعد ما قفلت بمنزلقة، هرتفع طبعا واشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيهم بالظبط على ال10 غرز بتوعي. هشتغل لمسافة سطرين، هكمل السطرين بدون تزايد وهرجع لكم بالشكل ده. زي ما احنا شايفين انا اشتغلت كمان سطرين بدون اي تزايد زي ما اتفقنا. نقص الخيط بس نسيب مسافة نخيط بيها الودان، وهشد الخيط بتاعي من الحلقة اللي على الابرة بالشكل دوت عشان اثبت الشغل. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بنثبت طبعا الخيوط بتاعتنا والحاجات بتاعتنا الاجزاء بتاعت الدبدوبة. بس قبل ما هكمل وهثبت اي حاجة، المفروض ان انا دلوقتي عايزة اعمل النوز بتاعته او المناخير، وهنعمل الشنب. بجيب اللون الاسود طبعا، بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وبعد كده باجي في نص الشغل اللي احنا عاملينه ده، وبنزل للمنطقة دي. زي ما احنا شايفين وبنعمل خط، وبروح للاتجاه التاني كده. وبنفس الطريقة هروح للناحية التانية.
مجرد تشكيل بسيط بس ندي شكل النوز والبق. وبنكمل، انا بدخل خلاص بالخيط بتاعي بالشكل ده وبخرج طبعا من ورا. اسفه طبعا فصلت معاكم، بس هي والله الابره جرحت صباعي فاضطريت ان انا افصل. هو المفروض ان انا كنت طبعا اشتغل في البق بابره ارفع من كده شويه، بس معلش. وبخفي طبعا الخيوط الزياده، وببدأ في الحالة دي طبعا انا هثبت كمان الودن التانية. هلضم الابرة طبعا وبخيط بنحدد طبعا المكان زي ما احنا شايفين بالشكل دوت، بنشوف المكان اللي هنثبت فيه. وبالابرة والخيط بتاعتي باجي طبعا عند حرف الفي هنا، باخد الضلع الامامي او الضلع الامامي اللي قدامي ده على طول وبشبكه في المكان دوت، وبالشكل ده بشبك هنا وبشبك الايدين هنا، وبدخل من هنا لهنا اكمل الايد التانية. هثبت كل الاجزاء وهثبت كمان العيون وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلاص ما ثبتت الايدين والودان والعينين بتاعتنا، وكده الدبدوب بتاعنا خلاص بقى تمام وزي ما احنا شايفين شكله. وشرحناه طبعا بكل التفاصيل، وما رضيتش طبعا ان انا افصل معاكم كتير وقلت بكل ادق التفاصيل بتاعته. لو هنشتغل الدب دوت ميداليه البوي ولد يعني مش هنعمله فيونكه طبعا، لكن لو بنوته جيرل هيبقى لازم ندلعها شويه نعمل لها فيونكه. وانا سبت طبعا الخيط عشان نثبت الفيونكة مع بعض. وده طبعا يرجع لكم، حابين تضيفوا فيونكة ورد، حابين تسيبوه زي ما هو كده لو هو ولد. بس انا اعتقد يعني البنات هي دايما اللي بتحب تشيل الميداليات دي. الشكل دوت قد ايه ميدالية جميلة. اتمنى يا رب النهاردة ان هي تنول اعجابكم، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.